famille, j'espère تكونوا لاباس عليكم بخير و en forme. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو هادي وانتوما كتشوفوني الناس اللي اول مره غادي تشوفوا هاد الوجه هذا. سلام، انا حنان من قناه حنان مات. وإلا بغيتو تنضموا للعائله ديالنا ما عليكم غير تابوناو في لاشين بالضغط على الزر ديال الابوني ولا اشتراك، غيكون هنا ولا هنا، المهم شي بلاصه لتحت. ولكاع الناس سواء جداد ولا قدام معايا في لاشين اللي عنده اي كومونتير اي اقتراح ما عليكم غير تخليوهم لي في بلاصه ديال لي كومونتير، وانا راني كنقرا كاع لي كومونتير ديالكم وكناخذهم بعين الاعتبار. ما نزيدش نطول عليكم وخلينا نبداو لا فيديو. اي فوالا، كيف ما كنت وعدتكم في الفلوق اللي داز باللي لا فيديو اللي غادي تتبعوا هي لا فيديو اللي غادي نبين لكم فيها كاع لي زاشا اللي درت في هذاك الفلوق ولا كاع الحوايج اللي خديت وداكشي اللي كاين. جيت اليوم باش نبين لكم ولا نوريكم شنو خديت وحتى بشحال، باش تقدر شي ناس ما غاديش يهمها الثمن ولا شي حاجه، ولكن كاينين الناس اللي كيهمهم يعرفوا الثمن ديال كل حاجه. الناس اللي مازال ما شافوا الفلوق نخلي لكم في واحد حتى هو غادي يكون هنا ولا هنا. وقفوا هذا الفيديو هادي سيبوا شوفوا باش تعرفوا ليستوار من الاول وتعرفوا حتى فين مشي. صراحه ما عرفتش واش نبدا بالحوايج ولا نبدا بداك لي بتي زارتيكل، حيتاش نورمالمون سوا غيكونوا الحوايج من لي ديفيرون زعما ماغازان ولا بلايص هكا مختلفه، سوا غادي يكونوا دي زارتيكل ديال مينيسو. وفوالا هذا هو لو باكي. كيف ديجا قلت راه ملي كنمشي لمينيسو كنحس راسي ماشيه للستور ديال شيين حتى لعندهم وكندور على راحتي. نبداو من اكثر حاجه عجباتني واللي تحمست لها وخديتها، وهي الحاجه اللي خديت منها بزاف واللي هما لي ماسك. صراحه حمقوني لي ماسك اللي عندهم دي ماسك غزالين فني. لي ماسك اللي خديت من عندهم اللي هما هادو، انا غادي ندوز لكم بيان سور كل واحد بوحدو باش نشرح لكم، و اون باراليل غادي تشوفوا لا فيديو هكا ديالهم كيفاش كانوا بريزونطين وشحال كان من شكل ديال ماسك ديال التيسو تيكون بحال هكا اللي كيكون فيه هكا زعما توب كتحطو على الوجه وداكشي. انرجي اوفرو. ندوزو الماسك اللي من موراه، هما هاد لي تيب هادو ديال لي ماسك كيكونوا فيهم ان ماسك فوالا بلس هذيك لا بوند اللي كدار على النيف باش كتحيد لو بوين نوار. بالنسبه مثلا هادو كانوا بزاف ديال الانواع، حتى هي كان مثلا هذا اللي خديت انا اللي فيه الفيتامين او، كاين ديال الفيتامين او، كاين حتى هو ديال الفيتامين ا بي، كان ديال الليمون ولا الحامض. مهم حتى هو كانوا فيه الاشكال. وثالث ماسك واللي جو سوي ترو ات باش نجربو تيلمون كو سمعت عليه، هما هاد لي تيب هادو. ديجا راهم ماشي بحال شوفوا هذا فيه واحد ليفي ديال لا بريونس. هادو كانوا يمكن فيهم 4 ديال الاشكالات كل واحد في لون، ولكن ماشي زعما غير هكاك الالوان، لا. مثلا هذا فيه لا بودر ديال اللؤلؤ فوالا ديال لي بيرل، لي بلو جيل ديال لي سكارغو. كانوا صراحه بزاف ديال الاشكال. صراحه هذا جي ترو ات باش نجربو، وبيان سور وضروري واكيد هاد لي ماسك ما غاديش نجربهم هكاك بلا ما نبارطاجي معكم التجربه ديالي معاهم. ودابا ندوزو للحاجه اللي حمقاتني. كيجيو بحال هكا، كيجيو بهاد لو توب هذا، وحتى هما بيان سور كل وحده فيها الاشكال. انا شنو درت، حاولت ناخذ وحده من كل شكل. اول وحده اللي هو هذا ان غوماج ديال لو فيزاج كونكومبر بالخيار، كان ان غوماج ديال لافوكا، كان ان غوماج ديال الويفيرا، كان ان غوماج ديال السيترون. فهمتوا يعني كان بزاف ديال الاشكال. فعاود قلت ما ناخذ مثلا 2 ديال الغوماج ولا 3 خديت واحد وخديت واحد اخر من شكل اخر، وانا نشرح لكم. هذا مثلا ماشي نفسه لان ماشي ان غوماج، مي هذا ان ماسك ديكولابل شاربون دو بامبو فوالا. هذا ان ماسك اللي كيدار وكتخليه في الوجه ومن بعد كتحيدو. وهنايا اخر حاجه باش ما ننساش، حتى هاد لو ماسك ديكولابل حتى هو كانوا فيه بزاف ديال الاشكال. والحاجه اللي كتعاود بزاف هي الكاليبتوس والالويفيرا والشاربون. هادو هما الحوايج الاسونسيال اللي كيتعاودوا في بزاف ديال لي ماسك. ومن بعد هنايا عندي هادو هما داك لي سيروم اللي كنشريوهم هكا في ديبو وكنديروهم على الوجه ديالنا.
عجبني الحال بزاف هكا ملي لقيتهم، دوكو خديت 3. علاش خديتهم مبدلين؟ قلت نلقى ان غوماج نديرو لوجي وغادي نتبعو مثلا بهاد لو ماسك هذا دي كولاب، ومن بعد غادي نسيرهم هذا. فوالا كانوا صراحه كان هذا هو الكود كار ديالي اللي كنت تيلمون كو حايره ما عارفه شنو ناخذ. دوكو خديت واحد من كل شكل. نبقاو في الكوتي ديال البوتي ميكاب وداكشي. خديت هاد لي دو فيرني هادو صراحه عجبوني لي كولور ديالهم بزاف. وسينو هادو بالنسبه لو بري ديالهم راهم كيديروا 25 درهم بزوج. ظن بلي هذا قريب ليلو ما عرفتش، جي با في اتونسيون، ولكن هذا ماشي هو اللي مستعمله في يدي. مي فوالا الحاجه اللي عجبتني فيهم هو لو بانسو ديالهم. صراحه انا جو سوي ترو فان من لي بانسو اللي كيكونوا بحال هكا. غنهضر لكم على هاد لو بول هذا كيجي بحال هكا. فوالا انا غادي نحل لكم وغادي تشوفوا. هذا كيجي مع 1 2 3 4 5 خمسه الحاجات كيعطيوها لكم معاه. ماشي سيليكون و نورمالمون بلاستيك، غير داك البلاستيك اللي كيكون فوالا رقب بحال هكا صافي. مع هاد لو بول هذا كيعطيوك هاد 3 ديال المعالقات اللي كيكونوا كي ريبريزونطيو واحد القياس. كيعطيوك هاد الباستول هادي. مهم نورمالمون هاد الباستول هادي فوزافي لو شوا ابري، سوا غادي تميلونجيو بها ولا حتى تابليكيو بها شي حاجه اللي قاصحه. هاد لو جولي بانسو الصراحه غزال وعجبني، حيت ديما كنابيمي لي بانسو ديالي بلي ماسك، ومن بعد ملي كتجي تغسلهم وتنقيهم وداكشي كتلقى فيهم مشكل. 4 كومبريس فاسيال هادو الا عرفتوهم هما اللي كيطلقوا باش كتطلقوهم في الماء تعطيوكم هاد لا فورم هادي فوالا ديال التيسيو، باش هكا اي ماسك درتو هنا وكان مثلا ليكيد بزاف بحال اللي كنديروا الماء ديال البيتخاف ولا ديال الخيار ولا شي حاجه، فيكفي انكم كتفسقوا فيهم هادو وهكا كديروا في وجهكم. الوجه كيشرب هذاك لو ماسك بشويه. اوبس خديت هادو ماشي من مينيسو. هادو الا شفتو في الفلوق بانني مشيت لواحد القصريه ولا البلاصه كيبيعوا فيها حتى هما هادشي ديال الميكاب ديال الدار الاثاث ديال الدار. المهم واحد القصريه مجموع فيها كلشي. وخديت هاد جوج ديال لي زيبونج هادو كيكونوا صراحه طبيين غادي نحلهم معكم شي نهار في شي فيديو ديال شي ابليكاسيون ديال شي ماسك. ديجا عندي انا غادي نحاول نشوف شي فيديو هنايا عندي وغنوريهم لكم. هادو تيفزقوا تيولي رطب، اون فوا كتابليكي شي ماسك وكتبغي مثلا تمسحو ولا تحيدو واليوم غتبقى تجبد في اللانجيت ولا في الكلينكس وتمسح وتعاود، فهادو كتمسح بهم وجهك ويمكن لك تعاود تغسل. هادو كيف قلت لكم ما خديتوش من ميزو. وهاد لي ديسكيت هادو لي ديسكيت ديال ديماكيون. صراحه ما عرفتش لا مارك، نورمالمون خديتهم من كارفور وما عرفتش صراحه لا مارك ديالهم. مي بون كانوا كيديروا شي 12. هذه خديتها انايا ب 10 دراهم، وهادو كانوا كيديروا يمكن شي 12 درهم. وبالنسبه لهاد لو بول هذا اللي غادي نعرف الثمن ديالو، فها هو الثمن ديالو 25 درهم. فوالا قلت هذا خديته من كارفور. دابا غنرجعوا للكود دابا غادي نرجعوا الكود كور ديال مينيسو اللي خديت من مينيسو واللي حمقتني بزاف. هي هاد الميغوار هادي. شوف شحال غزاله انا غادي نحلها ونجبدها لكم. صراحه زوينه بزاف، براتيك سورتو. شوف فوالا شي ميغوار بحال هكا. واهم حاجه هي انها مثلا الا كنتو مسافرين. انا خديت هذه تقريبا نفس الستيل ديال هذه، غير هي كبيره جايه حتى الليب. يمكن لك المرايه ديالها دايره بحال هكا، قد المرايه ديالها قد هذا لو كادر هذا بالضبط. حطوها بحال هكا، شفتوا دايره بحال هكا، يعني كتجمع هكا كتسد. و فاش كتحلوها فانتوما كتحطوها بحال هكا. عندها هاد البلايصه هذه فين كتبلوكا، مي بيان سور ممكن تحطوها كيف ما بغيتو نتوما و البوزيسيون اللي محتاجينها فيه. كار ان غران كود كار من عند
من نيسو. فوالا وحتى هي الثمن ديالها كيدير 25 درهم في العمر. ها هي فوالا. واحد الحاجه غادي تكونوا شفتوا في الفلوق بلي كانت وحده كبر منها وكانت كدير تقريبا واحد 49 درهم، ولكن ملي جيت نشوف لقيت بان الميغوار ديال هذيك الكبيره هي نفس الميغوار، سوف كو هذيك زايد عليها بواحد ليسباس كيبقى بحال هكا خاوي بحال شكل ديال غير هكا، غير هاد لا ماتير هادي وصافي. اما الميغوار فهما نفسهم. بالنسبه للحوايج اللي خديت غادي نبدا من بحال الا قلتو من الفلوق نيت. واول حاجه خديتها هو هاد، نوريكم، هو هاد الجين هذا. هاد الجين هذا غادي تشوفوا ديشيغي. ليستوار سي كو انا كنت صافي قلت ما غاديش نبقى ناخذ البونطالون ديشيغي، انا ما غاديش يمكن لك تلبسوا مثلا ولا تحتاجوا في البرد، لان كيعطي واحد المنظر خايب ملي كتلبس من تحت منه شي حاجه. وسينا في حاجه ثانيه هي صافي ديمودي، وبزاف عندي ديال الصاول ديشيغي اللي ما كنلبسو ما كندير بهم حتى غادي تقولوا لي الا هكا الوغ علاش خديتي هذا. فهذا مني شفت لا كاليتي ديالو وسورتو انا داك التقطعات اللي فيه راه غير او نيفو ديال لا جونب، وفاش كتكون واقف ولا حتى كتمشى راه ما كيبانو. مني شفت لا كاليتي ديالو قيستو مع لو بري اكيد غادي تاخدو. فالثمن ديالو كان هو 100 درهم. وصراحه عجبني صراحه عجبني بزاف لا كاليتي ديال الجين ديالو، زوينه بزاف. وما جايش سليم، ما جايش سليم من الجهه ديال الرجلين، مي كيبقى شويه محلول. فوالا الوغ هذا اول واحد خديته. الثانيه اللي مشينا لها واللي هي قلت لكم هي البلاصه ديال البال ولا ديال الحوايج المستعمله، واللي لقيت فيها شي حويجات فين غنديرهم في شي سانتر هكا باش كيجيو بحال هكا. فوالا هذا علاش عجبني، حيتاش بغيت شي حاجه ولا وليت كيعجبني نلبس شي حاجه اللي تكون سامبل، ماشي عامره، ماشي فيها بزاف ديال لي زانفورماسيون. هذا جاني ملي لبستو صراحه جاي زوين بزاف. وحتى انا نقرب لكم باش تشوفوا الثوب ديالو. فهو الثوب ماشي سامبل، مي هذاك الثوب اللي كيكون فيه دي تري، فوالا بحال هكا. هاد لي تري هادو وفيهم هاد الوريدات هادو اللي جايين مطروزين فيه. فوالا وهو جاي من هذاك الثوب اللي كيكونوا فيه دي تري. صراحه عجبني بزاف، جاتني فيه ديك لا سامبليسيتي، وسورتو كملي كيتلبس كيجي شيك وبزاف. هو راه كيجي طويل، مهم ماشي طويل بزاف، تحت لا سانتور غير بشويش. فوالا كيجي بحال هكا، الصراحه حمقني. والكول ديالو كيجي طالع او نيفو ديال لا بواترين. فوالا الحاجه الثانيه اللي خديت حيدو هو هاد لو بول، حتى هو في الموطارد. صراحه زوين. شوفوا انا اي حاجه خديتها غنقول لكم زوين حيت حتى عجبتني عاد خديتها. مي بون هو هاد لو بول هذا شوفوا شحال طويل، واخا ملي نقول لكم طويل راه هانتوما انا نبدا معكم وحسبوا. شوفوا انا غنبدا نتوما شوفوا شحال طويل ومازال شايط الخير. فوالا مازال شايط الخير. نورمالمون هذا تقدر الى غير ماركيتي لا تاي او نيفو ديال هكا ديال الكرش، فتقدري تلبسي اون فيست هكا من الفوق غادي يجي بحال شي غوب فنه. وشوفوا حتى هما حتى هو هاد لي مانش ديالو كي جايين. فوالا وصراحه باقي نقي وزوين بزاف. لا مارك كاليوب، المهم ما تغناش في لا مارك، المهم عجبني. انا ليدي اللي عندي حيت سو با ترو فان ديال هاد الكساوي هادو اللي يلا قلت لكم دابا، واخا عارفه كو غادي يجيو مزيونين، هي غادي زعما غادي نعبر حتى الجهه ديال لا سانتور، وغادي نحلو من هاد لي كوتي هادو. ديجا هما محلولين فيه شي شويش، مي غادي نزيد نحلو حتى الجهه ديال لا سانتور باش هكا يجيني هذاك لو ستيل ديال الحوايج اللي كيكونوا مثلا طوال مي محلولين من الجناب باش تقدري تلبسي مثلا مع شي جين ترونكيل. فوالا هذه هي ليطاب الثانيه ولا البلاصه الثانيه اللي مشينا لها. من بعد مشينا لداك الحانوت ولا المحل اللي قلت لكم ديال السقات اللي كيدير لي سولد. غير واحد الغومارك ما قلت لكمش في الفلوغ، هي ان هاد السقات هذا عنده 4 ديال الحوانت فاس هكا، 4 ديال الحوانت، يعني كل واحد جاي في اون زون بعيده على الاخرى باش كاع الناس ديال فاس يقدروا ياخذ.
غنبدا لكم باكثر حاجه عجباتني وحمقاتني. هو هذا البونطالون هذا اللي جاي امبريمي بالشكل ديال جلد الحنج. شوفوا صراحه زوين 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 بزاف. ديجا كنت خديت واحد البونطالون ما حداياش راه بعيد، ما كوراني وريته لكم راه ديجا شفتو، راه غيكون في البلون وهكا في دي ريون في البلو. ودابا خديت من عنده هذا حتى هو راه طويل كيوصل فاش كتلبسو نورمالمون راه كيوصل حتى الارض. وكيعجبني هذا الستيل بزاف، وكيجي من الجناب بحال هكا بسنسله، حيت نورمالمون كيطلع هذا بحال الا قلتو طاي اوت. حيت شوفوا القياس ديالو او نيفو ديال لو فونتر. الصوال مثلا غيتلبس بحال هكا، وشوفوا شحال كيبقى طالع حتى لو فونتر. هو كيجي حتى الجهه ديال فين كنماركيو لاطا الثانيه. البونطالون خديته ب70 درهم كان. وخديت هاد لو بول هذا. صراحه انا كيحمقوني غير لي ديتاي. شوفوا لي مانش ديالو كيجيو نازلين غير شي شويه هنا. شوفوا لي ديتاي ديالو. وهاد التيسيو هذا بحال اللي وريتكم قبل، غير هذاك بحال الا بالخيط، وهذا شويه داك الثوب اللي كيكون كيتيرا. فوالا شوفوا راه كيكون شويش ترونسبارون، ماشي بزاف مي كوم خصك تلبس من تحت منه شي حاجه. فوالا كيكون كيتيرا. وهاد لا مارك هذا بلينو. مهم انا راني ديجا قلت لكم راه كيكونوا دي مارك، يعني ماشي شي حاجه اللي ما عارفينهاش منين. وفوالا عنده نفس الديتاي لتحت. شوفوا كيجي. انسويت خديت هاد لو بول هذا اللي فيه هاد لي زاسبيرين هادو. صراحه عجبني هذا، كيجي بيل بوال مع لا سانتور. حتى هو جو سي با سفيرا بيزيك مي بون مازال ما عرفتش فاش، مي غادي تحتاج وغادي تلبس. فهي كتجي بحال هكا. المهم راه محلوله دابا. كتجي بحال هكا خفيفه، وحتى هي فيها هاد لي ديتاي هادو. كيجي من هنايا هكا الاستيك مسدود، وهنايا فيها هاد لي ديتاي هادو كيجيو او نيفو ديال الكود ديالنا. زوج الحوايج اللي كنت خديت في لو سونتر كوميرسيال هما غير جوج وغير دي فاكتو، لان الصراحه كان الليل طاح الليل مشى الحال وحنا كنا ديجا عيينا. فاول حاجه خديت ترو مينيون هو هاد لو ديكولتي هذا. ان كول باتو غزال غزال غزال. دابا طوندونس هاد الحويجات هكا اللي كيكونوا هابطين. و لي ديتاي في لي مانش. شوف كتجي هاد العقيده هنايا حتى هي او نيفو ديال الكود فوق منها شي شويش. و لو كول كيجي بحال هكا. مهم هو نورمالمون كيجي هابط، مي لو مينيموم هو تحطوه هنايا، لان الا حاولتوا تطلعوه فهاد الكوتي هذا كيهبط، وحتى من اللور تيهبط كيولي ما عنده حتى شي فورم. وهذا ديال دي فاكتو حتى هو خديته في الاكس ال، والثمن ديالهم فكانوا في 119 درهم. هاد لا بلوز هادي هي هادي. شوفوا حتى هي زوينه هادي سون مانش. عجبتني بزاف بزاف. شوف صراحه عجبتني، وحتى هي جايه مشرطه، وحتى هي خديتها في الاكس ال. واحد الحاجه اللي خصكم تعرفوها هي دابا في لي سونتر كوميرسيال دي فاكتو اي سي واي كيكي وهادشي كامل راه ممنوع ليسياج، يعني ممنوع تقيس. الا خديتي شي حاجه فكتاخذها صافي ديفينيتيفمون، ولا كيكون عندك هكا اون شانس انك تبدلي. مي كنظن كتبدلي هكا في انفيرون واحد 7 جور، ما خصكش ديباسيها. ولا مشاو وبدلوا لك وديتيها للدار وقيسيها عاود وما جاتش قدك، فهنا كيبقاو هما غير مسؤولين وما كيبقاوش باغيين. اي فوالا حتى لهنا صراحه لا فيديو وريتكم كاع لي زارتيكل اللي خديت. جيسبر يكونوا عجبوكم لي زاشا اللي درت، ودوزتوا معايا نهار زوين سورتو في الفلوغ، ودوزتوا معايا وقيته زوينه هنا في هذا مكان. كنحماق عليكم. سلامه.